أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المتقين في
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها
خلق الإنسان من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين رب المشرقين ورب المغربين بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين فبأي الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا بسم الله الرحمن الرحيم
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل والأرض وما طحاها ونفس وما سواها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها قد أفلح من زكاها
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
غير المغضوب عليهم صدق الله